أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بل عند ربهم يرزقون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. سبحان الله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. يستبشرون بنعمة من الله. سبحان
وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين صدق الله العظيم. سبحان الله.